السلام عليكم. في هذا الفيديو سوف نحاول أن نتطرق لامتحان 2018 الخاص بولوج المدارس الوطنية للعلوم التطبيقية. الآن غادي نشوفوا التمرين رقم 1. Si UN plus 1 moins UN est égal à 2 alors limite ديال n تنفير بلس l'infini ديال UN على n هو اش؟ واش 2 زائد لا نهاية ولا 1 ولا 0؟ إذا هنا النهاية غتكون هي 2. نعرفو كيفاش UN زائد 1 ناقص UN كتساوي 2، يعني UN متتالية حسابية سويت أريتميتيك دو غيزون 2. دونك UN هي اش؟ UN هي U0 زائد NR. هنا R عندنا هو 2، يعني 2 UN على N غيولي U0 على N زائد 2 N على N. اختزلنا هذه مع هذه. الليميت في زائد لا نهاية ديال هذه هي 0، 0 زائد 2 هي 2. التمرين رقم 2. إذا حنا واحد المسألة هنا في هذا التمرين بلا ما نبقاو نديرو داك التأطير. عندك كوس إكس أس إن على إكس، الليميت في زائد لا نهاية راه هو 0، والليميت ديال إكس يؤول إلى زائد لا نهاية ديال كوس إكس أس إن على إكس حتى هو راه 0. إذا عندك سينيس مربع ديال إن على إن 0 وكوس مكعب ديال إن على إن 0. إذا الليميت راها هي 0. هنا عندنا الليميت ديال إكس يؤول إلى 1 ديال ألان ديال ألان إكس. نعوض بواحد هنا غتعطيني هنا ألان 0. نعم، هنا غتعطيني ألان غتولي عندي هنا 0، يعني ألان 0، وهنا ألان 1 هي 0. غتولي الصيغة اللي معروفة بحال هكا 0 ألان 0. إذا حنا اش غادي نديرو هنا؟ غادي نحيدو ألان إكس كامل، غنسميوه هو تي. ألان إكس غنسميوه تي. إلا كان إكس كيؤول لواحد فالتي يؤول إلى 0. ماذا ستصبح النهاية؟ هي الليميت ديال تي يؤول إلى 0 ديال تي ألان تي. هذه خاصية معروفة هي 0. إذا غادي يكون عندنا هنا النهاية هي بي كتساوي 0. الآن نمر إلى التمرين رقم 4. إذا في التمرين رقم 4 soit la suite définie sur n par UN est égale à sigma k يساوي 1 حتى n 1 على k. إذا هاد الصيغة هادي k يساوي 1 حتى n ديال 1 على k بمعنى هي 1 على 1 زائد 1 على 2 زائد 1 على 3، وحنا غاديين حتى 1 على n. قالك هنا إي جوج ان ناقص ان واش كبر من 1 على 2، واش صغر من 1 على 4، صغر من 1 على 3، ولا صغر من 1 على 2. إذا حنا هاد إي جوج ان ناقص إي ان صالحة لجميع الحدود اللي ممكن نكتبوها بهذا الشكل. إذا حنا غادي نجربو إي 2 ناقص إي 1، نديرو إي 2 ناقص إي 1. إي 2 هو 1 زائد 1 على 2 هاهو ناقص إي 1. إي 1 هو 1، شحال غادي تعطينا؟ 1 على 2. إذا هاد 1 على 2 ماشي صغر من 1، قطعا من 1 على 2 ما غتكونش أصغر من 1 على 4، ما غتكونش صغر من 1 على 3. إذا ستكون إما أكبر من أو تساوي 1 على 2. هنا السؤال الموالي قالك بوغ لا ميم سويت واش إي جوج أس 10 كبر من 6 صغر من 6 كيساوي 3 ولا صغر من 5؟ إذا هنا اش عندك؟ جوج أس 10. هنا عندك جوج ان، يعني راه كاين واحد الارتباط. إذا هاد جوج إي جوج ناقص إي 1 كبر من اش؟ من 1 على جوج. وإلا درت هنا جوج في جوج يعني إي 4 اللي هي إي جوج أس جوج ناقص إي جوج غتكون كبر من 1 على جوج. نضرب هنا هنا إي جوج أس في جوج يعني إي 4
إي جوج أس 3 ناقص إي جوج أس جوج كبر من 1 على جوج. وهنا إي جوج أس 4 ناقص إي جوج أس 3 كبر من 1 على جوج. و إي جوج أس 5 ناقص إي جوج أس 4 كبر من 1 على جوج. وأنا غادي نبقى نضرب في 2 حتى إي جوج أس 9 ناقص إي جوج أس 8 كبر من 1 على جوج. إي جوج أس 10 ناقص إي جوج أس 9 كبر من 1 على جوج. ونبدا نجمع هذا زائد هذا زائد هذا زائد هذا. إذا هاد إي جوج غتمشي مع هادي، وهادي غتمشي مع هادي، وهادي مع هادي، وهادي مع هادي، وهادي مع هادي، وهادي مع هادي، حتى تمشي هادي مع هادي. اش غادي يبقى عندي في الأخير؟ غتبقى عندي جوج أس 10 ناقص إي واحد كبر من اش؟ من 1 على جوج، 1 على جوج، 1 على جوج، جمعناهم 10 المرات غيعطيونا هي 5. و إي واحد هو 1، دونك جوج أس 10 ناقص 1 كبر من 5، يعني جوج إي جوج أس 10 راه كبر من 6. فيكون هذا هو الجواب الصحيح. الآن نشوفوا هاد السؤال 6. هادو صيغ خاص تكون عارفهم. خصك تكون عارف أن كوسينيس أرك طونجونت راه هو 1 على 1 زائد كوس أو كاري، والسينيس ديال أرك طونجونت راه هو إكس على 1 زائد إكس أو كاري. كاينين صيغ أخرين اللي فيهم لارك سينيس ولارك كوسينيس. إذا على الأقل خصك تكون عارف هادو بزوج، لأن هذا هو الجواب ديال هاد السؤال رقم 6. الآن غادي نمشيو للسؤال رقم 7. السؤال رقم 7 تيقول لك R est une suite, est une fonction continue en 0 telle que, quel que soit x appartient à R, f de 2x est égal à f de x. هذه ماشي فونكسيون بيريوديك. علاش؟ لا فونكسيون بيريوديك ملي كيكون دو بيريود 2 خص يكون f ديال x بلس 2 هو f دو x. هنا راه ما عندناش هاد الصيغه، دونك ماشي بيريوديك. ما عندناش علاش نقولوا راها كرواسونت او بيان ديكرواسونت. دونك غتكون اون فونكسيون كونستونت. كاع الصور ديال ار كاملين هما كيكون عدد واحد باش تعطينا هاد المساله ان اف ل 2 اكس كتساوي اف ل اكس. السؤال رقم 8. هنا قال لك اف est une fonction dérivable sur r limite ديال x tend vers a ديال x اف ل a ناقص a اف ل x. هنا غنديرو علاقة لوبيتال. هنا اشنو غادي دير على هذا؟ غتشتق هذا هادي اش كتساوي؟ هي الليميت ديال x يؤول الى a ديال هادي. المشتقة ديال x اف ل a غتعطيك اف ل a، والمشتقة ديال هادي هي a اف بريم ل x. المشتقة ديال x هي 1 وديال a هي 0. إذا هنا غتعوض هنا اش غادي تعطينا؟ هي اف ل a ناقص a اف بريم ل a. إذا هي هذه الجواب غيكون هو دي.